غازي راسي، المشرف العام على تظاهرة يوم البحر 2006 بالحمامات، أستاذ رياضة بالمعهد العالي للرياضة والتربية البدنية بقصر السعيد، باحث علمي ومتحصل على شهادة الدكتوراه في البيولوجيا المتطبقة للرياضة في الأنشطة الرياضية. إذا النسخة الثانية هذه باش تكون نسخة استثنائية على خاطر باش تكون نسخة ثقافية رياضية وتكوينية. بالأساس حاولنا باش نمسوا الفئات العمرية الكل في التظاهرة هذه بالرياضة اللي باش تكون موجودة داخل المياه ورياضة خارج المياه، كذلك تكوين باش يكون يمس الفئات العمرية الكل بثقافة المحافظة على البيئة البحرية والبيئة الشاطئية، وهذايا ما ينجم يكون كان إيجابي للنادي البحري بالحمامات مع تكوين علاقات خارجية وتوأمة مع فرق أخرى اللي باش يخلي النادي يتوسع على الصعيد الداخلي والخارجي. إذا.